السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى تكونوا بخير. بونجور ا توس. اليوم غادي نوجد لكم une recette ديال crème citron. Alors aujourd'hui on va faire la recette de la crème au citron à la façon crème pâtissière. Alors على بركة الله نبداو. On va commencer. Alors كنحتاجو 80 غرام ديال الحامض، on va besoin 80 غرام de jus de citron. On a besoin de beurre 100 غرام ديال الزبده، 100 g de beurre, 160 g de sucre, 160 g de sucre, 10 g de maïzena, 3 œufs, 3 البيضات. على بركة الله نبداو. ديجا ناخذ السيترون هو الاول، اون برون دي سيترون، نسخنوه ديجا مع السكر. السكر غنديرو غير شويه، on va mettre un petit peu de citron de sucre, on va pas tout mettre. نديرو غير شويه ديال السكر، نخلي الطرف الاخر نحتاجو لبلاصه اخرى. نخلط مزيان الشيره. كيدوب ليا السكر مع الحامض. Alors on mélange bien jusqu'à le sucre et le citron et ce qui sera bien fondu. العافيه تكون مهيله، ما تكونش مجهده بزاف. Le feu il faut qu'il sera très doux. كما كتشوفوا فوالا كما كتشوفوا الكميه مزيان. دابا البنات كما تشوفوا حنا صايبنا السيترو ديالنا، دابا نبداو على لا كريم ديالنا على بركه الله. صايبوها، كناخذوا 3 البيضات كنهرسوهم هنايا. بسم الله. صراحه كتجي زوينه هاد لا كريم السيترون، ديروها في لاطارت كتجي صراحه فنه، ولا في لاطارت مورانغلي. سمحوا لي. المهم كديروا 3 البيض هما 3 œufs. Alors après نزيدوا السكر، on rajoute du sucre qui nous restait de la première préparation. نديروا السكر اللي هنا ونفس الوقت كنزيدوا المايزينا 10 غرام، 10 غرام ديال المايزينا. المهم هادشي كنخلطوه مزيان حتى يكون الخليط ديالنا ابيض. فوالا البنات كما كتشوفوا انا كنخلط مزيان، خلطت هادشي حتى ولا الخليط ديالي بحال هكا. alors كنزيدو عليهم je vais seulement parler en français aussi. Alors on a bien mélangé, comme vous voyez le mélange il est comme ça. Après on rajoute le citron avec le sucre qu'on a mis tout à l'heure. نزيدو الحامض مع السكر اللي درنا قبيلات، نزيدوه كامل هنايا. راه برد لينا، نعاودو نخلطو مزيان، نخلطو الخليط مزيان. مازال ما ساليناش، نخلطوه مزيان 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 هكا كما كتشوفوا. فوالا كتشوفوا خلطنا مزيان. نجيو ونخويوه في كما كان بحال غادي نطيبوه، ما غاديش نطيبوه غير باش ديك المايزينا تجمع لينا السيترون ديالنا. فوالا بسم الله. فوالا كنخلطو حتى نحسوا على المجيز الخليط ديالنا زوين. الو دائما كل عافيه تكون مهيله، ما تكونش مجهده. الو نراجوت ici on mélange bien. دائما العافيه تكون مهيله pour un feu très doux. voilà. فوالا كما كتشوفوا البنات ها العقد الخلطه ديالنا تعقدات، عقد مزيان. الا ابخي كنزيدو الزبده هنايا، ناخذوا المساله ديال كنزيدو الزبده ديالنا
وكنخوي عليها الخليط ديالنا مزيان هنايا هو كيكون سخون. Alors on rajoute déjà le beurre. Après on rajoute aussi le mélange qu'on a fait de citron. Voilà كما كتشوفوا نخلطو مزيان. مع الزبده تكون ميته بالدهونه. كتشوفوا الخليط ديالنا ها هو كتجي مزيان. فوالا كما كتشوفوا البنات الخليط ديالنا خلطنا مزيان. انا غادي نجي نخويه هنايا الخليط ديالي كما كتشوفوا كيفاش نحصلوا هذيك التكستور ديال الحامض كتكون ثقيله وزوينه. نوريكم الطريقه كتجي زوينه كتجي بحال كريم باتيسير. الوغ كناخذوا فيلم اليمونتير شوفوا كنسدو عليه بحال هكا. سدوها بحال الطريقه هذه. اخي كتاخذوا داك الكلاصون اللي عندكم الكلاصون ديال الدار تيكون عندكم كتاخذوا بحال هكا. انا كناخذو كنديرو فوقها بحال هكا. اخي كنديرها في الفريغو كتجمع ليا مزيان. ومن بعد نتلاقاو البنات نوريكم الطريقه الشكل النهائي ديال لا كريم ديالنا. اي فوالا البنات ها الشكل النهائي ديال لا كريم دو سيترون ديالنا. صراحه كتجي زوينه وكتجي المذاق ديالها نتمنوا انكم تجربوها. صراحه كتجي فنه ولا تيكستور ديالها شو كي دايره زوينه كما كتشوفوا التيكستور ديالها كتجي بحال لا كريم باتيسير. لا فاصون كيما درتها قلت لكم ديروا الكلاصون فوق لا كريم فوق تفيلميوها ديروا لا كلاصون فوقها باش كتعطي ديك باش كتبرد مزيان وديروها في الثلاجه وكتعطي التيكستور بحال هكا كتجي فنه صراحه. نتمنى تنال الاعجاب ديالكم وما تنساوش تابوناو في لاشين وتضغطوا على الجرس باش يوصلكم كل جديد. ونتمنى تشاركوا معايا ونقول لكم في وصفه جديده ان شاء الله. بسلام عليكم البنات.